يموت ينصرون بنصرك العزيز يا رب. اللهم ان جعلنا ذلنا وضعفنا بين يديك فارحمنا يا ارحم الراحمين. اللهم لا تكلنا الى من لا يرحم ولا يعرفك ولا يسجد لك يا رب العالمين. اللهم ان ذلنا وقهرنا بين يديك فانصرنا يا رب العالمين. اللهم تقبل احمد ضرار الشبلاق قبولا حسنا يا الله. يا رب السماء والارض ان هذا القربان هو بين يديك فتقبله قبولا حسنا يا رب العالمين.